صباح الخير عليكم الزينات، كي صبحتوا، كي راكم دايرين؟ جبت لكم اليوم واحد الشربات تعرفي واحد الذوق وواحد البنه، تحلفي عليها تقولي جبتيها من برا. شوفوا كي تجي شابه، même اللون تاعها يجي ما شاء الله. ها هي الزينة تاعي، عندي هنا حبه تاع ليم، تبغي انت ديري حبه ديري، وعندي هنايا قوطي ممزوج ذوق الليمون، تعرفي يجي بزاف شوف يعطيك بنه شابه في الشربات. نجيب هنايا الزلافه تاعي ونقشر هذوك الحبات تاع الليم. تبغي هنايا قبل ما تقشريهم ترابيهم هذاك ال zeste تاعهم هكا باش يعطي بنه شابه، رابيها قبل ما تقطعيها، رابي غير شوية برك هكا باش تعطي قلت لك ريحه شابه في الشربات. انا ما نرابيهاش، قلت لك هذاك القوطي تاع الياوت ممزوج تعرفي يعطي بنه شابه في الشربات، تحلفي تقولي بلي جبتيها من برا. هنا نقيتها كاع وقطعتها وقلعت لها كاع هذوك العلف هكا باش ما يجوناش مرين في الشربات. قلت لك تعرفي تجيك ما شاء الله. نبدلو شوية، خطره موخيطو خطره شربات كيما هكا، خطره ديري حبه جنة وحبه ليمون طحنيهم. ها يا اختي وهذه هي حتى من رمضان. انا والله رمضان كامل مازال ما شريتش قرعه تاع ليمونه دخلت للدار، لا ليمونات لا هذيك تاع الغاز، لا ماشي تاع الغاز، ما نشربهمش كاع، ما يدخلوش للدار. زعما بكري كنت هكا شوية زعما خطره على خطره، بصح من بعد صاي قطعت كلش. حاجة كيما هكا ساهله وماشي حلوة بزاف، وتتحكمي في السكر تاعها. دوك نعطيكم العبر تاع السكر، شوفي ما يجيك الشربه تاعك حلوة بزاف، ما تجيك صامته بزاف، يجيك العبر هذاك هو. و même العبر تاع الماء ثاني حكميها العبر هذاك هو باش تولي خطره خطره ديريها. جبت انايا قوطي قلت لك ممزوج، شري ذوق الليمون باش يعطيك بنه شابه في الشربات. هكا زدت هنايا، وهذا هو اللي نعبر به السكر هكا باش الا بغيتي ديري اي شربات باغي ديريها، مثلا تاع الليم ولا تاع التشينه ولا اي شربات، قبضيها العبر بالقوطي تاع الياوت مع القرعة تاع الماء، جوج قواطه تاع سكر كيما درنا كيما هكا، مع قرعه تاع ما نقصي منها شوية. هنا نشلو هذاك القوطي اختي، ما نقيسوش داك السكر وهذاك الياوت اللي يكون فيه هكا. وهنا نميكسي، هنا كي تبغي تميكسي ما تقويش الماء بزاف. ومن بعد نكملو ديك القرعة تاع الماء، دوك نوريكم شحال قعد لي من القرعة تاع الماء. كاين اللي ما تقبضش العبر تاع السكر بزاف، ديرها حلوة سكر، ديرها sirop، بصح كيما هكا قلت لك تجيك نيشان تحسبي درتيها بالميزان. هنا نكمل ديك القرعة تاع الماء، دوك نوريكم شحال قعد لي من القرعة. اللي ما عندهاش زعما هكا تعبر بالقرعة تاع سعيدة عادي، جيبي قرعه خاوية وعبري بها الماء باش تقبضي نيشان. شوفوا شحال قعد لي من القرعة تاع الماء، هكا واحد الفنجان ولا نص كاس هكا، والله ما على بالي، المهم قعد لي كيما هكا العبر. هنا غادي نخلط مليح ونصفيها. ها هي الزينة تاعي، فرحوني ب j'aime و commentaire خاوتي، هاو خلوا لي تعليق، قولوا لي يا درا قناتك شابه ماشي شابه، عطوني رايكم في الوصفات. المهم حطي لي قلب، حطي لي نقطة، المهم حطي لي كي قال لك حاجة هكا باش تدعموني غاية كيما قال لك وانا نزيد. الله يفرحك والله يكمل لك راكي متمنيه، والله يهنيك والله يعطيك على حساب قلبك ان شاء الله، وكاع الحاجة اللي راكي باغيتها واللي راكي متمنيتها ان شاء الله ربي يكملها لك. ها هي الزينة تاعي، الله يحلي ايامكم ويعلي مقامكم ان شاء الله ويفرحكم بالحاجة اللي راكم باغينها. شوفوا الشربات كي تجي شابه، شوفوا اللون تاعها، قلت لك يقعد هذاك هو زعما ما تقعد لك كيما اللي يشروها من برا. ها هي الزينة تاعي، تفطروا بالصحة، bye bye.